دابا اختي علاش كتبكي؟ علاش كتبكي؟ علاش كتبكي؟ ما تبكيش الله يرحم والديك. الا بكيتي غنبكي حتى انا وغادي نسدوا هذا البرنامج ونمشيو نرقدوا. لا لا، مع البكا انايا، ما تبكيش ليا. الله يكبر بك. صافي الله الحمد يرحمك. لله، الحمد لله على كل حال. الله يرحمك والدي، ما تبكي ما والو، راه حنا حتى حنا قلوبنا طيبين، راه انا حنا ندوزو. لا لا، الحمد لله، غير ساعات ولا انا ما غنساليش. لا لا. زهراء 32 عام، ساكنة في نواحي ازرو. قلتي ساكنة مع خالتك. اه. والديك فينهم؟ كاينين، غير خالتي يعني ما جابلهاش الله الولاد ورباتني وهي اللي كبراتني. والديك كتشوفيهم؟ اه، كنشوفهم. وكي دايرين هما؟ ايوا الحمد لله على كل حال. وعندي ثلاثة، يعني احنا ثلاثة اخواتات، يعني مرات عندنا نفس المرض. نفس المرض. تقدر تقولي شنو هو هذا المرض؟ العضلات. ما فهمتش. الضمور، بحال قلتي ضمور العضلات يعني. يعني شرح لنا أكثر شنو هو المرض. ما كنقدرش نوقف بوحدي، ما كنقدرش نخرج بوحدي، ما كنقدرش نطلع الدروج ولا نهبط ولا يعني ما كنقدرش كاع ندير شي حاجة بوحدي، يعني بزاف د الحوايج. وحاليا شكون اللي كيخرج معاك؟ شكون اللي كيعاونك؟ شكون اللي كيوقف معاك؟ شكون اللي غير امي مسكينه وهي كبيرة في السن، يعني حتى هي مسكينه ومطلقة. هاد العفريته اللي حداك اش كدير هادي؟ لا لا، هي غير شاده لي التليفون حيت ما كنقدرش نشد التليفون، فهمتي؟ ضمور العضلات يعني راك عارف، تقدر تبحث عليه وتشوف يعني شنو. OK. الله يشافيك، الله يشافيك، طلبوا الله تعالى. نصورك من بعيد باش تعرف، نصورك. شوف خويا، والله ما كنكذبوا ما حتى شي حاجة، الانسانة محتاجه ومساعدة، وإلا كان شي ولد الناس اللي قادر ان زعما يتقبل منا. انا غير بحكم انا مزوجه ما قاداش نبان، اما راه غادي نبان معاك السي والحلم ديال هاد السيدة حتى هي مسكينه شي نهار تيكون واحد ولد الناس اللي غادي يقدر يساعدها ويكون سند ليها. والام ديالها كبيرة في السن، يعني اللي رباتها راه كبيرة حتى هي في السن، ما عندهم لا اخ لا الاب لا حتى شي حاجة، يعني جوج عيالات في الدار بوحدهم. صعيب شوي شوية يعني باش انك تساعد. انا جيت عندها شحال من مرة، كنجي عندها غير المساعدة ليك انت، حيتاش هي ما عندهاش باش دير الويفي وما عندهاش مثلا ما عندهاش امكانيات بزاف باش تقدر دير بزاف د الحوايج. يعني قلت لها اودي الا تحت الفرصة ان تطلعي عند السي الفقيه، انا متعده راه نعطيها ال compte ديالي، هذا ال compte اللي عندي انا نعطيه ليها في التليفون ديالها، نعطيها بالنمره ديالها بكلشي، نعطيه ليها باش تقدر تتواصل معاك، وإلا كان شي حد اللي يتعاون معاه يدير ليها الويفي تواصل معاكم ديما هكا. يعني قسما بالله العلي العظيم الا انا فرحت، يعني الدموع ديالها غاليين هي بصح نيت ما تتقدرش تنوض، وحنا انا غنصورها لك من بعيد باش تعرف ندور الكاميرا وراك غادي تعرف كلشي، باش الناس ما يقولوش حنا راه طالعين باش نصبوا ولا باش نكذبوا ولا شي حاجة، حاشا ولا يتمكن. لان هاد الاخت زهراء صراحة ما كرهناش يكون شي ولد الناس اللي يكون بها، ولان واحد النهار غتكون امها، واحد النهار ما غاديش تكون امها. راه ماشي ساهل باش يكونوا عندك ثلاثة د المعاقات في الدار مع الاب ديالهم وكل وحده بوحده، راه يعني حتى هذوك المعاقات وحده مزوجه براجلها وحده مطلقه وعندها ولد، هذاك الولد هو اللي كيدخل عليها، هو اللي كيبدل ليها، هو اللي يعني راكم واحد الحالة لا اله الا الله. ولكن الحمد لله على ما عطى والحمد لله على ما خاد. ممكن خدا منا شي حوايج ولكن يا ربما يعطينا القلب زوين، يعطينا بزاف د الحوايج. انا قسما بالله مزوجه وما قدرتش يعني نبان بحكم كيتسجلوا اللايفات، لو كان ما كيتسجلوش اللايفات غادي نبان بوجهي وغادي نهضر معاك السي الفقيه وشرف ليا، وانا غادي ندور الكاميرا باش غادي تشوف هاد الانسانة. زعما هكا كيفاش هي. يعني راه ما تقدرش تنوض الا ما ديري شي حاجه. عافاك الزهره، شوفي، فهمتي؟ يعني ما تقدرش يديها بوحدهم، هما واحد اليد اللي خدامه ليها شويه، اما الاخرى ثقيله باش تهزها هكا، ثقيله بزاف باش تهزها، ثقيله. يعني ها انت كتشوف، ماشي راه 12 سنه وهي في هذه الحاله، والبنت باقا صغيره، قرات وكانوا عندها طموح وكانوا عندها بزاف الاحلام. الله يجازيكم بخير، والله يجازيك بخير السي رفقي، الله يرحم ليك الوالدين، وشكرا لك على هذه المساحه اللي عطيتيها وعلى هذا الوقت. انا قسما بالله ما كتعرف هي حتى شي حاجه في تيك توك، عندها التليفون دايره فيه فيسبوك فقط وواتساب اللي كتواصل معاه مع خواتاتها ومع العائله ديالها. يعني ثق بيا، انا كنهضر معاك بالمعقول، وربي راه شهد عليا في هاد العواشر، لان اي واحد كيساعدها، اي واحد عطاها شي حاجه، الله يكتبها لكم في ميزان حسناتكم الى يوم الدين. يعني راه ما تقدرش توقف الا ما واخا نشدها انا ما نقدرش، خاص جوج الناس اللي يشدوها. الا قدرات الام ديالها تجي حداها وبغات تبان حتى هي، قدرتي تباني يا خالتي باني. حنا راه ما عندنا ما نخبيو، ما بقى ما يتخبى. يعني حنا مساعده ضروري، مساعده ولا بد منها، وها هي اللي رباتها، هي هذه السيده، يعني خالتها اللي رباتها، ما عندهم لا راجل ولا ولد ولا حتى شي واحد، عندهم الله سبحانه وتعالى. ونطلب الله تعالى يشافيها اولا، الله يشافيها ويعافيها. يا ربي امين.